يا هلا والله بالشباب، متابعين واخوة الطيبين، شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين. هذا بزرق ابو عيون سود حط غريب، شوفوه تعال. الطير تعبان هذا، فك البراجه. لو غدن الغربة كلهن فاتح اشكالهن، ذن عندي صايتهن بس فتحت اشكالاتهن. سبني روحنا انا زين. كأنه يريد يطير والله. ما هو شباب شلون بزرق. وهذا همين تار مصبغ. صعد له صعد له، هذا بكتي نزله. هذا الجو كل ساعة يغيم وساعة شمس باعو. خلينا نذب لك على البرج ونشوفه احسن شيء ما دام الطيور جوعانه. ثبت التليفون، هاي الطابوقه ما اثنين طايحه هنا. ونصيده راح يطيره هذا. هاي الطيور مجوحه على مود هذين الغربه شباب. ما يحتاج لا شقف ولا هاي، باعوه بزرق بعيون سود مصبغ، بس الطير نسل جنحين شباب. وهاي هسه صعدت والله. شوف هذا الطير، هذا شوف recurve ذاك يا شباب، ذاك recurve ذاك حبري عبال الفحل مالي. والله غريب هذا مولي. تهون عليه هذا. شفت المفتوحات من صدت هذا ونزلت. شو هذا حاطه وياهن هسه. هذا شوفوه شباب. تعال تعال على البرج تعال. شلون حبره هذا؟ تكفح الحبري، شوفوا لنا اياه. يلا هذا الثاني لعيونكم شبابنا الطيبين، تحياتنا لكم.